السلام عليكم اخوتي اخواتاتي. جيتكم بهذا لا فيديو هذه باش نهضروا على هذا الفلسطيني وبنته اللي ما خلاو في المغرب غير اللي نساو. هذا هو المثل اللي تيقول لك ياكلوا الغله ويسبوا المله. درنا فيهم غير الخير وكنا من المتتبعين ديالهم. في النهار الاول اللي كان جا كيبكي بانه جاب وحده ما عنده ما يكسب ما يعلم، ما عنده والو، جاي طويل وكيبكي وهادي وعاونوني وتعاوننا معاه وتابونينا عنده وطلعوه المغاربه اللي طلعوه. هذا هو خيرنا يا المغاربه، طلعناه وفي الاخر وعاش معنا 14 سنه. وهذه المده كلها اللي عاش معنا ما عرفش قيمه المغاربه وما عرفش المغاربه المواقف تاعهم النبيله اللي كيوقفوا مع الناس اللي بحال الوضع ديالو. فكما كتعرفوا درت لكم هنا في العنوان الفلسطيني يغادر المغرب. بغينا هذا الفلسطيني يغادر المغرب، هذا هو العنوان ديالنا. يجب ان يكون عبره لمن لا يعتبر، يكون عبره لبحالو اللي كيجي المغرب كيحتضنهم وتيدير معاهم غير الخير، وفي الاخر تيخرجوا كيسبوا في الاعراض ويسبوا في الدين ويسبوا في المسلمين. يقول لك السلام على من اتبع الهدى وكاننا حنايا ماشي مسلمين، ودخلنا في شؤوننا الداخليه اللي ما عندوش الحق. فبعجاله غادي نقول لكم اش قال ونعقب عليه في نفس الوقت. فكما كتعرفوا هذا الفلسطيني هذا اللي عايش في المغرب جا، وديك الساعه ما كانوش مع ولادو، كان بوحدو. جا هنا المغرب، تزوج مغربيه باش يسوي بها الوضعيه. للاسف ديك المغربيه خصها تفيق من النعاس لانها باقا ناعسه. جا سوى بها الوضعيه ودار بها ورقه اقامه باش بقى كل مره تجدد ليه بحكم انه مزوج بها، وهي دابا تسحبها. واش الحب والغرام؟ اختي ما كاين لا حب لا غرام. كيخلى وحده عندها طشمه الولاد وخلاها 14 سنه ولا 13 سنه، كما دار لهذيك غيدير لك اختي تو اوطاغ. كوني على يقين كما خلى هذيك ومشى غيخليك حتى نتيا. فكوني على بال الواحد اللي ما عندوش الكبده على ولادو اللي خلاهم 14 سنه ما غتكونش عنده الكبده انت عليك انت اللي عاد جيتي دابا وعندك غير وليد. ما علينا اختي، فيقي من القلبه. هاني نصيحه لك من مراه لمراه، فيقي من القلبه. راه داك الحب والغرام راه ما موصلكش فين. انا تنقول لك راه انت غير مصلحه تيجيو كيتزوجوا من هنا باش كيقضيو مصالحهم ويسويو وضعياتهم ويقضوا امورهم، وفي الاخر تيسوسك بحال ما عمرو عرفك. المهم اختي فيقي، هذا ميساج لك. ما علينا. جا سيدي هذا السيد هنايا جا ما يكسب ما يعلم ويبكي ويشكي في اليوتيوب، وعباد الله تيعاونوه والمغاربه الحرار، المغاربه المساكن الزينين القلب الكبير عاونوه تطلعوا ليه القناه ديالو، طلعوا ليه قناته بدات تتشهر، بدات تتعرف. هادي بدا تيبكي عندنا واش كيتاني ولادي والعاطفه. حنايا المغاربه خصنا نحيدوا هاد العاطفه خرج علينا. هاد القلب وهاد المحبه من جهه الفلسطينيين خصنا هاد القلب خصنا ندفنوه، لانه ما خدامش لينا، ما نفعنا بوالو. كنتعاطفوا معاهم ونحبوهم ونكبروا بهم ونديروا ونفضلوهم على ولاد بلادنا، وفي الاخر كيخرجوا لنا بهاد الصوره اللي خرج لنا بهاد النكره. هذا ما عليناش. بنته حلات لايف في التيك توك تهضر مع المغاربه. السيد سولك فين انت مرتاحه، واش في المغرب ولا في فلسطين؟ عادي يقول له ودي انا مرتاحه هنا لان تما كاين الحرب. عرفتي تهضري داخله السوشيال ميديا وانت فمك خانز. السوشيال ميديا كيدخلها غير الناس تبارك الله الواعيين، الناس المثقفين، الناس اللي عارفين بان السوشيال ميديا سلاح ذو حدين. يعني كما غيقدر واحد الانسان يدخل يشكرك، يقدر يدخل واحد الانسان يقلل منك. هذه هي السوشيال ميديا. فهذاك السيد عطاك غير مقارنه كي جاك التطور اللي في المغرب. حرقاتك حيت قال لك كي جاك المغرب في التطور، المغرب متطور على ولا فلسطين اللي متطوره. عرفتي تجاوبي، ماشي غنمشي حورجيكم التطور. ورينا التطور اللي كيتبنى على ظهر مال القدس اللي سيدنا الله ينصره هو اللي مكلف به. هذاك الشيء باش كيتبنى بخير المغاربه. راه نتوما بحالكم بحال بني كرغول، نتوما وبني كرغول ما كت بحال زوند. فهاد السيده هادي ناض كتطاول على الناس المغاربه بالسب والقذف، وحنا قلنا سيدي هادي ماشي مشكل، نشوفوا باها اش غيدير، يقدر يعتذر. وهادي بحكم ان بنته خرجت بشي تصريحات اللي هما خايبين. كتقول السيد اش من تطور عندك في بلادك؟ لو كان بلادك فيها تطور وفيها الخير ما تهاجرش وتمشي لبلاد اخرى. سير جمع لك شي فلوس وشوف اللي يقبل عليك. زعما انت كبديري فيها واعره، زعما بغيتي ديري فيها زعما انت واعره، زعما راكي سبيتي في عقر دارو. ابنيتي فيقي من النعاس. راه بلادنا هادي وحنا كنموتوا على بلادنا وعلى ملكنا وعلى الوطن ديالنا وعلى ولاد بلادنا، وكنموتوا على بنات بلادنا. ما عندكش الحق تطاولي على الناس اللي محتضنينك.
كتعاير كتسبيه في وسط بلادو وانت ساكنه فيها وبلادو محتضنك. شوف شكون اللي يحتضنك وانت اصلا بلادو محتضنك. حنا المغاربه قلنا ماشي مشكل، وكنا ديك الساعه باقي كنتابعوا الاب ديالك اللي قلنا زعما مول العقل. الساعه قولي شايب وعايب، قلنا مهم كنتسناو الاب ديالك، قلنا راه غادي يخرج بفيديو ويقول اودي بنتي باقا صغيره ما تديوش عليها، البنت باقا صغيره ما تديوش عليها. المهم مسحوها فيا انا، وراه عرفتي دابا هاد الشباب حنا قلنا مول العقل غادي يجي قادها، مع ان المغاربه معروفين في العالم القلب الكبير. المغاربه القلب الكبير، المغاربه الوحيدين اللي قلبهم كبير وتيتسامحوا. انا الصراحه كنفتخر لاني مغربيه، حمدتك يا ربي وشكرتك لانني انا خلقت وزدت مغربيه والدم مغربي. حمدتك يا ربي وشكرتك. علاش؟ لان المغاربه كيتسامحوا. المغاربه شعب الزوين، شعب غزال، كله شعب غزال. حتى دوك اللي فينا مسلكين شويه خير منكم نتوما، ما كيديروش بحالكم. ما علينا. خرج الاب ديالها بتصريح، فعوض ما يسوي يقاد الامور نض كيسب وتيقول اللي بعده يلا زيد، اللي بعده انت ابو زبال من دوك ابو زبال، اللي بعده انت عبيد الصهاينه، اللي بعده زعما راه كيعطينا زعما في القرطاس. واخويا اللي بعده هز قشاوشك وسير في حالك علينا. اللي بعده وخصك ترحل. خصنا نديرو حمله على المغاربه ناري. الاصعب من هذا الشيء كلشي انه عوض ما يسكت وسد فمه، لانه جاتو ديك كلمه اعتذار في حق المغاربه اللي احتضنوه 14 سنه وجابوا ليه ولادو، بحكم ان ولادو ماشي من ام مغربيه، يعني ولادو ما عندهمش علاقه بالمغرب باش يجيو ليه اصلا. جابوهم ليه وقراوهم في مدارس مزيانين وقاريين مخيرين، وفي الاخر باش ما يشوفش هذا الشيء كلشي قدامه تاع المغرب اش دار على قبلو، والناس اللي كيدعموه ماديا وبلي كادو ويعطوه داكشي كلشي نساه. في الاخر خارج كيتطاول عليهم، والادهى انه دخل في الشؤون الداخليه ديال المغرب. قال لك التطبيع، خرج فيديو التطبيع، دخل في سوق راسك. حنا نطبعوا مع من بغينا، حنا بلادنا جنود مجنده وراء بلادنا. اللي خدات بلادنا من اي قرارات حنا معاها، حيت عارفين حنا بلادنا ما كتزيد منا غير لقدام، غير بحال اشكالكم اللي كيخرجوا علينا. حنا بلادنا عاجبنا دير اللي بغات، شغلنا هذيك سياستنا الداخليه. انت ماشي مغربي، ليست لديك جنسيه مغربيه باش تخرج وتهضر على المغرب، ما عندكش الحق. دخل في السياسه الداخليه المغرب، دخل سوق راسك، ديها في الجهه درك، ديها في قضيتك. سير حارب بلادك الا سميتك راجل، ما تخويش منها وتهرب. سير حارب كي كيحاربوا ولاد بلادك، سير حرر بلادك، ما تجيش حنا تفرع لنا حنا الدماغ. ما علينا. بقى تيخرج بتصريحات. ناض واحد السيد هضر معاه قال لي معلاش الحق تعاير المغاربه، قال لي عندها الحق تعاير وتقول اللي بغات، ومن حقها دير اللي بغات في المغرب وتقول اللي بغات. ياك ما بالك المغرب سايب؟ المغرب راه ماشي سايب، راه ما تنساش الا خلاوك جالس مع ولادك ومحتضنينك وداك الشيء. صحابك راه المغاربه راه دوز عليهم زعما الدكاكه، راه مشيتي غلط. المغاربه راه يحنوا فيك ويعاونوك ويساعدوك، ولكن تغلط فيهم راه ما يعقلوش عليك، راه يسوسوك بحال ما عمرك كنتي. وهادشي دابا اللي طرا لك انت. عوض ما تعتذر، جاتك كلمه اعتذار في حق المغاربه، شي حاجه كبيره ما خصكش ديرها. انت من اتباع بني كرغول، انت راك بحالك بحالهم. انت من النوع اللي تياكلوا الغله ويسبوا المله، خصك تمشي في حالك. يجب خصنا نديروا هاشتاغ الصراحه الاخوان المغاربه. كنتمنى اللي شاف هذا الفيديو ديالي، بحكم ان قناتي صغيره، كنتمنى تابوناو عندي وتشاركوا عندي ودخلوا عندي في هذه القناه، لانه بعض الحوايج كيضروا بلادنا. انا القلب ديالي كيضرني والله. صافي وصل السيل الزوبه. خصنا نحيدوا هذه العاطفه من جهه البراني يعطينا اتساع، ما عندنا ما نديروا به. البراني يعطينا اتساع، صلاه على النبي. حنا بغينا غير بلادنا تكون بخير وعلى خير، نعيشوا في بلادنا بالسلم والسلام والامن والامان وبارك علينا. والبراني مشى الله يعاوننا ويعاونوا بلادي، ومن بعدها الطوفان. سالينا هذا القلب نحيدوه، صافي سالينا. ما علينا. خارج تيتطاول على تيقول لي مالها ضربوك، تيقول لي وانا راجل عليك في بلادك، راجل عليك في بلادو باش كتخدم بدراعك، كتخدم بالقناه ديالك اللي مدعمين لك المغاربه، عايش كتفجج بفلوس المغاربه، حياتك وكادواتك وداكشي اللي عنده لك من المغاربه، الكليات اللي كيوصلوك باش تلبسني هاد الحقيره ديال بنتك من المغاربه. كلشي من عند المغرب، كلشي من عند المغرب والمغاربه. هذا هو خيرهم، هذا هو خير المغاربه، ونستاهلوا والله تنستاهلوا. هادشي درتي لنا نتايا، درس لينا نترباو. انت دابا ربيتينا في هذه القضيه، عاود مزيان درتي هاد الحوايج هادو باش تخرجنا ديك العاطفه ونحيدوها حتى من ولادنا. ديك العاطفه ديال فلسطين ظالمه او مظلومه، سير اخويا سير، وحنا مالنا.
كاع من الاخر اللي ولينا حنايا قال لك سلاما على من اتبع الهدى واتباع الصهاين. والصهيون حسن منك وعاشوا معانا هنايا وعندهم وكبروا هنايا وتدافعوا على المغرب. عشنا معاهم عمرهم ما سبوا المغرب، كلاو من خير المغرب. وكاين اللي كبر هنا وتزاد هنا وعنده جنسيه مغربيه وتيقول لك انا كنفتخر انا مغربي، مع العلم انه باهم مو اسرائيليين وما تيقولكش انا اسرائيلي، انا مغربي. وتخرج تسب المغرب يخرجوا لك هما يسبوا معنا، هما يخرجوا يدافعوا علينا كيدافعوا معنا على المغرب. هادو ولاد الخير، هادو لقينا فيهم الخير، ماشي مسلمين ولقينا فيهم الخير عليك انت اللي تنقولوا خونا وتنقولوا القضيه وهادي وبقيتي فينا. انت ما تستاهلش، انت ولا هاد البنت ديالك ولا عائلتك كلها ولا تديك المغربيه ديالنا عطيناها لك اخويا ديها معاك. سيروا كاملين لا تشرفونا، هذيك المغربيه لا تمثلونا وما عندنا بها صله. فاش تخرج تقول السيد مالها ضربوك، ايه هادي ضربونا وهادي قال لك الدار ضربونا والغرب يطردونا، الغرب يطردونا، الغريب دابا يطردنا حنا من بلادنا. هادي بلادنا هادي، راه ما تقوليش واش ضربوك، ايه ضربوه وانت ضربوك انت هادي، وانت ضربوك اللي كتدخل ترع فمك وتحلو. وفي الاخر خارج بفيديو اخر، هادشي باش كيفقصني انا، هذا مخرج ليا نوض ليا القوق في الراس، خارج ليا في عودي. عوض ما يقادها ويصاوبها اش قال لك؟ قال لك عوض المغرب باقي تيزيد فيه، عوض المغرب ما يحل مشاكله السياسيه والاقتصاديه والماليه والتاريخيه. عمري ما سمعت مشكل تاريخي انت سمعته عندك يا الهارب يا بحال بني كرغول، ما عمري سمعتها في حياتي مشاكل. قال لك خلاو هاد مشاكلهم كلهم ومقابليني انا. اخويا حنا بينا مشاكلنا كلهم نديروا لهم بوز ونحضوك غير انت صافي. حنا مشاكلنا بغينا نديروا لهم بوز هاد الساعه، بغينا نقابلوك غير انت حتى نطيروك، تمشي في اقرب طياره ولا باطو ولا تران يديك، عاد ديك الساعه نتهناو حنا، عاد ديك الساعه نرجعوا لمشاكلنا. حنا باني كرغول تنديروا لهم بوز، هذوك اصلا كاع ما تيتقدموش، واخا نديروا لهم بوز غيبقاو كيتسناو في ديك البوز اصلا ديما فيها. خارج تيزيد يتطاول وخارج كيزيد كيحل فمو، ماشي زعما يقول لك اودي كنت منفعل وباقي مصر ديك الانفه والعجرفه وديك زعما انا ما يمكنش ودخلتي تستعطف المغاربه. شوف المغاربه عاقوا لك بالفيلم، وليدي نوض قاعد انت ما خونا ما استحمص، انت غريب ما خونا ما كنعرفوكش. خويا من دمي ولحمي هو خويا المغربي، يا اختي المغربيه، هذوك هما اللي مشاركين وياهم نفس الدم ونفس اللحم ونفس الوطنيه، هذوك هما خوتي وهذوك هما خواتاتي. انت خويا انت او البراني ماشي اخويا، انت البراني ما خصنيش نبقى نقول لك خويا. شوف سبحان الله العظيم الطبع ديالنا وتربيتنا مربي فينا الاداب، باقي تنقول لك خويا الله يخوي لك الركابي. انت البراني عوض ما تحسن صورتك وصورة الفلسطيني انك انت لا تمثل الفلسطيني، لان انا ضد تعميم لغه الجهلاء، وانما انت كتمثل واحد الفئه اللي خصها تربى. خصكم ترباو، عيقتوا زغتوا، جينا حنا حلينا لكم الباب تنقولوا ماشي مشكل، المغرب بلد التعايش بلد السلم والسلام والامن والامان، اللي جاي يعيش مرحبا. الساعه ما صدقتيش ما طلعتيش ولد الناس، طلعتي من داك النوع اللي قال لك اذا اكرمت الكريم ملكته واذا اكرمت اللئيم تمرد. انت لئيم وكذاب وتيهددونا المغربي ما يديهاش فيك، المغربي يقضي عليك غير بهاشطاغات سالينا يهددوك. اش في ما يهدد فيك؟ انت مهدد خلوق، انت حياتك هددتيها بفمك خلوق. اش عند المغاربه ما يديروا بك انت؟ ما التهديدات ومالكم تهضروا على الاسعار. سوقنا خويا حنا عاجبنا غير الاسعار مبرعين، المغرب مغربنا وحنا حر فيه. الا كانت البصله غاليه ولا مطيشه غاليه ولا راه كانت دير غير 40 60 80 غلات، حنا عجبنا الغلا، حنا مع بلادنا واخا يكون اللي كان، فهمتيني؟ حنا راضيين بلادنا، حنا نبغيوها في الرخاء وفي الشده صافي. اللي في اي وضعيه كانت فيها بلادنا حنا احرار نهضروا فيها، حنا ما عندكش الحق تهضر فيها انت. حنا الحمد لله بدا كنتعايشوا ماشي بحالك، غلاء الاسعار واخا يكون اللي كان الناس كيتعايشوا عايشين باش ما قسم الله وشي كيعاون شي، والكفاف واللي عندهم سيدنا الله ينصر واقف معانا ويدعمنا ويعاون ويعطيك كل شيء. الحمد لله المغرب عايش بخير، ودليل انك انت عايش فيه واكل من رزقه، وجيتي لا شيء وليتي شيء، كنتي نكره وليتي ترقعتي. ربنا لك الريش، ودابا داك الريش اللي ربنا عليك حنا غنتفوا لك، داك الريش انت وديك الصفريطه وداك العوج ديال ولدك جالسين كتطاولوا على اسيادكم. اصلا فيديوهاتكم بعدا حنا كرهنا نعيقوا بكم شحال هادي، اصلا فيديوهاتكم فيهم غير الاستهزاء وكتحشيو الهضره في المغاربه، والمغاربه مساكن غير تيدوزوا لكم. دابا صافي دابا وصلتوا للفينال، صافي دابا قعرتوا الورقه قعرتوا بابها من الاخر.
خارج كتقول الجواري ما الجواري، سيادكم المغاربه. انا الصراحه كنفتخر صراحه باني مغربيه، وعجبني هذا الهاشتاغ اللي درنا وبينا المغاربه نتحدوا حتى نرحلوا عنا هذه النكره. هذا خصو يمشي في حاله، ما خصوش يبقى في المغرب نهائيا. نتمنى هذا الصوت تاعي يوصل. هذا السيد عاد ما تزيد فيه. بغينا نديروا حمله السينيال تمشي ليه القناه وديك الساعه يهضر مع الحيط، ونديروا حمله جماعيه باننا خصو يترحل هذه النكره اللي كتدخل في شؤوننا الداخليه وتدخل في السياده ديالنا وتدخل في مسائلنا، ويقول لنا حنا باننا حنا اتباع الصهاينه، وما كاينش اتباع الصهاينه قدو، وما كاينش مطبع مع الاسرائيليين قد بلادو اللي عايشين فيها تما واخدين حقوقهم واكلين وشاربين، وقاسين حنا كيبيعونا القرض، غير كيبيعك القرض ويضحك على من شراه. هذه هي سياستهم. حنا كنفتخروا باننا مغاربه، وغنبقاو ان شاء الله حنا غير مقابلين حتى تمشي في حالك. والسلام عليكم.